السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. النهاردة إن شاء الله وصفتي وصفة زي ما انتم شايفين المارشميلو، وما أدراك من المارشميلو، حاجة كده جميلة ومن غير ما تشتروا، حاجة اقتصادية في البيت هتعجبكم بكميات كبيرة جدا. تابعوا معايا الوصفة بإذن الله تبارك وتعالى، وشوفوا معايا أهم الملاحظات في الفيديو، وإن شاء الله تفيدكم بأمر الله. وعلى بركة الله نبدأ وصفتنا ونقول بسم الله. استخدمت معلقة كبيرة من زيت النباتي وربع كوباية من السكر البودرة، وعليهم نفسهم ربع كوباية من النشا. زي ما انتم شايفين انا هبدا اول حاجه اجهز القالب بتاعي اللي انا هبدا احط فيه المارشميلو بتاعي. دي الخطوات يا جماعه اللي انا استخدمتها، وبصراحه كان افضل بكتير ان انا استخدم ورق الزبده علشان مريح اكتر بكتير، ولكن بصراحه انا حبيت استخدم كده امامكم على اساس اللي مش عنده ورق الزبده او يعني يستصعب الامر، قلت اجرب معاكم ونقول لكم النتائج بالضبط، رغم ان انا موجوده عندي ورق الزبده ولكن استخدمت ده. زي ما انتم شايفين دلوقتي بسم الله ما شاء الله 20 جرام من الجيلاتين، زي ما انتم شايفين عباره عن يعني حوالي بالنسبه للمعلقه بتاعت الكبيره 3 معالق من الجيلاتين. وعلى فكره انا عيرت قدامكم كده بالمعلقه علشان تعرفوا المعيار بالضبط بالنسبه للكيسين اللي انا استخدمتهم من الجيلاتين اللي هو 20 جرام، ما يعادل 3 معالق كبيره بالنسبه لمعلقه الطعام. دلوقتي جبت كوبايه من الميه 300 مللي من الميه يا جماعه، هستخدم نصها على الجيلاتين والنص التاني طبعا بسيبه في جنب علشان هستخدمه في باقي الخطوات بامر الله تبارك وتعالى زي ما انتم شايفين بالخطوات دلوقتي. طبعا علشان ريحه الجيلاتين يا جماعه انا هستخدم عليهم ربع معلقه صغيره فقط من الفانيليا، وطبعا ده اختياري بس ده يفضل علشان يعطيها نكهه جميله جدا. حابين تحطوا على فكره اي نكهه انتوا حابينها زي مثلا نكهه الموز او حتى ماء الورد، اي نوع بقى من النكهات اللي انتوا حابينها ضيفوها عادي. وطبعا قلبوا بالطريقه اللي انا بعملها كده يا جماعه علشان كل المكونات تندمج مع بعضها. وفي اناء اخر هبدا بقى اكمل مكوناتي، هستخدم 400 جرام من السكر، يعني كوبايتين من السكر الكبار بالكوب المعياري بالخطوات اللي امامكم. وبعد كده هجيب نص الكوبايه الميه اللي انا سبتها في جنب زي ما انا قلت لكم قبل كده، وهضيفها عليها بالشكل اللي انتم شايفينه. ببدا اقلب كل مكوناتي علشان السكر يبدا يدوب، وطبعا علشان اختصر الوقت خدتها على النار مباشره على نار متوسطه، وبدات اقلب كل المكونات بالشكل اللي انتم شايفينه لحد ما السكر تماما يختفي ويبدا معايا زي ما انتم شايفين كده في الغليان ما شاء الله ولا قوه الا بالله. في الوقت ده هضيف طبعا عسل النحل، ممكن تستخدموا عسل جلوكوز عادي او تستغنوا عن العسل والعسل الجلوكوز وتستبدلوه بشويه سكر زياده، يعني حوالي ربع كوبايه سكر زياده زي ما انا عملته بالخطوات، وقلبوا كويس جدا. وفي الحاله دي هتستخدموا عصره نص ليمونه على المكونات بتاعتكم. تمام، انا هنا ما استخدمتش الليمون خالص. وزي ما انتم شايفين انا جبت ميه علشان اختبر الخليط بتاعي يا ترى خلاص استوى معايا جاهز عندي اقدر انزله ولا لا. طبعا لو انت حطيته في الميه كده ولقيتيه سايل لسه مش هينفع معاكي خالص. وممكن على فكره من غير الخطوه دي خالص تكتفي ان انت بتقلبي في الفتره الاخيره وهو بيغلي كده وشايفين الرغاوي كتيره قوي كده ما شاء الله، بيبقى في الوقت ده كانه بيتقل معاكي وبيتقل، وواضح لما بينزل من على السباتولا او المعلقه ان هو تقيل. في الوقت ده يبقى خلاص جاهز جدا. والدليل انا دلوقتي فعلا لما حسيت كده حطيته في الميه، شايفين ما شاء الله جميل جدا ازاي بيلم كده ومتماسك ما شاء الله ولا قوه الا بالله. في الوقت ده طبعا قفلت النار عليه ونزلته على طول على خليط الجيلاتين، وزي ما انتم شايفين بالخطوات معايا وهو سخن نار، يعني زي ما انتم شايفين حتى درجه الغليان بيغلي وهو محطوط. وعلى طول بالهاند بلندر بدات اقلب كل المكونات معايا، وبظل طبعا اخفق في المكونات كامله لحد ما يوصل يتغير اللون بتاعها ما شاء الله ولا قوه الا بالله. وطبعا في الوقت ده لك الاختيار ان انت تستخدمي الوان طعام او ما تستخدميش. انا استخدمت 2 نقطه من اللون الطعام اللي هو الاحمر، وعلى فكرة ممكن تقللي نسبة اللون، ممكن تستخدمي نقطة واحدة لو حابة يعني يكون يدوبك اللون يعني مش قالب، يعني قريب من الأبيض شوية براحتك. حابة يبقى زي كده ما شاء الله يعني وسط، أنا اللون بتاعي وسط يا جماعة، لأن كل ما هضرب فيه أو أخفق فيه هيتغير لونه للأفتح أكتر. وزي ما انتم شايفين انا بحاول اختبر قدامكم كده، طبعا لسه ما وصلتش للقوام اللي انا عايزاه، لازم اضرب فيه. اضربي فيه على قد ما تقدري، يقعد معاكي في وانت بتضربيه ربع ساعه 10 دقائق نص ساعه، يعني ما تمليش، حاولي يوصل معاكي يكون تقيل معاكي، ده اهم شيء. انا بالنسبه لي قاعد حوالي تلت ساعه اخفق فيه ما شاء الله ولا قوه الا بالله. لو عندك العجانه وتريحي نفسك شغالي وسيبها مع نفسه لحد ما يتقل معاكي، ومباشره لازم ان انا افضيه على طول مباشره. طبعا انا قلت في الاول طبعا احسن حاجه تستخدمي ورق زبده. ليه ورق زبده؟ علشان الشكل بتاعه من تحت ومن فوق يبقى املس، يعني تلاقي كده ما شاء الله ولا قوه الا بالله
ناعم من فوق ومن تحت، وسهل جدا عليكي في الشكل وشكله احلى كمان. تمام، يعني طبعا طبعا انت بتستخدمي ورق الزبده وهتدهنها بالزيت بقى علشان تبقى ولو ما دهنتيش على فكره حتى يعني زيت، ولكن انا بقولك لو هتدهني طبقه خفيفه على ورق الزبده كمان. تمام، وتفضيها ويبقى وانت لما تيجي تشيليها ما شاء الله ولا قوه الا بالله هتلاقيه سهل معاكي. او تستخدمي البلاستيك الغذائي بيبقى جميل جدا وما فيش فيها اي تعب، بتطلعي على طول وتقطعي جميل. وفي الحاله ديت بتستخدمي كميه نشا وسكر بودرة طبعا بكميات قليلة جدا، يعني طبعا ممكن ربع كوباية من السكر البودرة وربع كوباية من النشا فقط بعد ما تنشف معاكي او يبدأ القوام بتاعك يبدأ يجمد معاكي، لما بتسيبي الخليط بتاعك يبدأ يتماسك، وبالتالي وساعة التقطيع بتستخدمي الكمية ديت وممكن يفيض معاكي الكمية دي كمان. يعني ما فيش اسهل من كده ولا اوفر من كده. ده في حالة ايه يا جماعة؟ لو احنا فقط استخدمنا ورق الزبدة او البلاستيك الغذائي، يعني ده بيبقى ايه اسهل عليكي. طب لو انتوا عملتوا زي ما انا استخدمت كده، طبعا انا حطيت طبقه النشا في الاول وفي الاخر، بس بصراحه ده مش كان مفيد بالنسبه لي لانه طبعا شقق الطبقه اللي في الفوق والطبقه التحتانيه. وعلشان كده قلت لازم اقول لكم علشان تستخدموا الاحسن ليكم بامر الله تبارك وتعالى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، علشان يبقى اسهل عليكم ان انتوا تطلعوه وتقطعوه. طبعا انا سبته طبعا لما هيبرد، طبعا يفضل ان انتوا تسيبوه يوم يومين، بتحتفظي بيه طبعا في التلاجة من تحت كده، مش بتحطيه في المجمد ما ينفعش. وطبعا او ممكن تسيبيه بره لانه اصلا هو بيتماسك على طول اول ما يبرد ما شاء الله ولا قوة الا بالله. طبعا انا سبته حوالي تقريبا ممكن 6 ساعات او 5 ساعات، يعني فترة مش كامل اليوم كامل، وطلعته وحطيته كمان على فكرة في التلاجة علشان الوقت يكون اسرع اول ما برد من السخونية. وطلعته زي ما انتم شايفين، حاولت ان انزله من الطبق ولكن للاسف الشديد طبعا المتماسك، وافضل زي ما انا قلت لكم ان هو افضل حاجه ان انتوا تحطوا ورق زبده. تمام، ولكن انا بدات اعمل ايه، احاول اقص الاطراف من جنب كده واوريكم ان هو ناجح ولا لا، وانا كمان اشوف نفسي هو نجح معايا ولا لا. والحمد لله كان كويس، ولكن طبعا السكر البودره مع نشا لما حطيتهم يعني مش اداني منظر اللي انا عايزاه، المنظر الاملس الجميل ما شاء الله ولا قوه الا بالله. ولكن قلت الحمد لله مفيش اي مشكله، علشان لعل الله سبحانه وتعالى يريد خير، على اساس ان انا انبه المتابعين بتوعي ما يستخدموش نشا في تحت ولا نشا من فوق، ويسيبوه خالص لما يبدا يبرد. واثناء التقطيع طبعا يبداوا يحطوا النشا، بيبقى طبعا الامر بسيط جدا لانه بيبقى متماسك وبالتالي بيدينا الشكل الاملس الجميل. حبيت اقول النقطه ديت لوجه الله على اساس الناس تستفاد، ولكن كخليط ناجح بنسبه 100%. يعني خدوا المقادير بتاعتي يا جماعه وعلى بركه الله هتعملوا احسن مارشميلو بامر الله تبارك وتعالى. ونصيحه مهمه جدا، وانت بتحاولي تقطعي بالسكينه كده حاولي تستخدمي بدل ما تستخدمي على طرف السكينه نشا او سكر بودره، يفضل واسهل ان انت تحطي زيت نباتي، هيكون اسهل عليكي جدا في التقطيع. وبعد ما بتقطعي كل المكعبات بتاعتك بتحطيها في النشا بالسكر البودره، وبعد كده لما ينشف حاولي تنفضيها ويديك الشكل الجميل ده. وكمان ما شاء الله قوامه زي ما انتم شايفين وسهوله تقطيعه بيكون في منتهى السهوله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. ودي كانت وصفتي معاكم النهارده، اتمنى يا رب تكون نالت اعجابكم. كانت معاكم طبخه اسماء، ما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك والانتساب في قناتي. القاكم على خير بامر الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.